الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
दूसरी रकत में सजदा। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطية فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب الله أكبر الله أكبر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة، رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت
سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين
النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل عليه. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا هذه صلاة التراويح مع جميع جماعة المسلمين كما تقبلت من الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرد وقنا عذاب المرض وقنا حساب الميزان. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم في أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك واجعل موتي في بلد رسولك یا اللہ پاک ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ پاک ہماری پڑھی گئی نماز عشاء کو نماز تراویح کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا اللہ پاک آج کی رات کے صدقے ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہم سچی توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ کو قبول و منظور فرما یا اللہ پاک آئندہ ناگناہ کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ پاک جو قرآن شریف رمضان مبارک کے اس مبارک مہینے میں 27ویں کی شب کو لیلۃ القدر کی رات میں جو مکمل ہوا یا اللہ اسے تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا اللہ اگر اس کے پڑھنے میں سننے میں سنانے میں اگر کوئی غلطی ہوئی تو اپنی شان کے مطابق اس کو معاف فرما یا اللہ پاک اس کا ثواب ہدیۃً نذرانۃً عقیدۃً تحفۃً حضور خاتم النبیین احمد مختار صاحب الاولاد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں تحفتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور پاک کے توسل سے تمام انبیاء کرام علیہم السلام کے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور پاک کے والدین کریمین طیبین طاہرین کو پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور پاک کے چچاؤں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما حضرت سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور پاک کے خاندان کے اہل بیت اطہار کے تمام افراد کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ پاک اس کا ثواب حضور پاک کی اہل بیت اطہار خصوصاً پنجتن پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ حضرت سیدنا امام حسن حضرت سیدنا امام حسین حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور کے جمیع صحابہ جمیع صحابیات خصوصاً خلفاء راشدین حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان حضرت علی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہم کو پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور کے صحابہ حضور کی صحابیات تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین محدثین مفسرین مفکرین صلحاء اولیاء اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ خصوص بالخصوص اس کا ثواب سلسلہ عالیہ قادریہ کے تاجدار حضور محبوب سبحانی قطب ربانی قندیل نورانی ہیکل یزدانی الشیخ السید عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالی عنہ کے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما منبع فیض و برکات مرکز انوار و تجلی
تجلیات حضور سیدی علی بن عثمان داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کو حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ سلسلہ علیہ نقش بندیہ کے تاجدار حضرت خواجہ بہاؤالدین نقش بند حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی فاروقی رحمۃ اللہ علیہ حضرت میاں شیر محمد شرپوری رحمۃ اللہ علیہ کو حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ سلسلہ علیہ سہروردیہ کے تاجدار حضرت خواجہ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ حضرت سلسلہ چشتیہ کے تاجدار حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری رحمۃ اللہ علیہ کو حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ حضرت سید احمد قبیل الرفاعی رضی اللہ تعالی عنہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ حضرت سیدنا اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما۔ جتنے بھی طریقت کے سلاسل ہیں جملہ مشائخ کے حضور پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما۔ خصوص بالخصوص اس کا ثواب صاحب مزار پر انوار حضور غوث زمان قطب دوران شیخ الاسلام محدث کبیر حضرت سیدنا صفی شاہ محمد غوث قادری الگیلانی نور اللہ مرقدہ کے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ یا اللہ اس کا ثواب حضرت شاہ غوث رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان میں جو اس دنیا فانی سے چلے گئے یا اللہ ان کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ یہاں قرب و جوار میں جو لوگ مدفن ہیں یا اللہ ان کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما۔ یا اللہ پاک ہمارے فیملی میں خاندان میں اخیش و اقارب میں بزرگوں میں جو اس دنیا فانی سے با ایمان چلے گئے یا اللہ سب کی بخش و مغفرت فرما، سب کو اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما، سب کے درجات کو بلند فرما۔ یا اللہ حاضرین مجلس میں جن کے فیملی میں خاندان میں اس دنیا فانی سے با ایمان چلے گئے یا اللہ ان کی بخش و مغفرت فرما، اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو گھروں میں ہسپتالوں میں بیمار ہیں جس بھی موذی مرض میں مبتلا ہیں آج کی رات کے صدقے یا اللہ ان سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، ہر طرح کی جسمانی عصابی عصبی تمام تکلیفوں سے نجات عطا فرما کے کلی طور پر صحت و شفا عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما۔ یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما۔ یا اللہ جو برسر روزگار ہیں ان کے روزگار میں برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ جو مقروض ہیں ان کو قرضوں سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ جو بے گناہ قید میں ان کو رہائی عطا فرما۔ یا اللہ آج کی رات کے صدقے جو بے گناہ قید میں ہیں یا اللہ ان کو رہائی عطا فرما۔ ہمارے پیارے وطن عزیز ملک پاکستان کو امن و استحکام عطا فرما، تمام داخلی خارجی خطرات سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک کی سرحدات کو مضبوط سے مضبوط اور وسیع سے وسیع تر فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک کو معاشی طور پر مستحکم اور مضبوط فرما۔ یا اللہ ہمارے ملکی اداروں کو مضبوط فرما، قومی سلامتی کے اداروں کو مضبوط فرما، افواج پاکستان کو ہر محاذ پہ فتح و نصرت عطا فرما۔ یا اللہ مجاہدین اسلام کی غیبی امداد فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک سے دہشت گردی خارجیت کا اور دہشت گردی کا یا اللہ ہمارے ملک سے خاتمہ فرما، افواج پاکستان کو ہر محاذ پہ فتح و نصرت عطا فرما۔ یا اللہ جو شہید ہو گئے یا اللہ ان کے فیملی کو خاندان کو صبر جمیل عطا فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ عالم اسلام کو اتحاد و اتفاق قوت عطا فرما، مسلم امہ کو وحدت ملی عطا فرما۔ یا اللہ کفار کے مقابلے میں اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ مسجد اقصیٰ کو آزادی عطا فرما۔ یا اللہ مسجد اقصیٰ کو آزادی نصیب فرما۔ فلسطین، غزہ، کشمیر جہاں جہاں مسلمان کفار کی چکی میں پس رہے ہیں یا اللہ ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ پاک ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ اسلام کا پرچم بلند فرما، اسلام کا بول بالا فرما، کفر کا منہ کالا فرما۔ یا اللہ یہود و حنود کو نیست و نابود فرما۔ یا اللہ یہود و حنود کو ذلیل و رسوا فرما۔ یا اللہ یہودیوں کو تباہ و برباد فرما، اسلام کا بول بالا فرما، کفر کا منہ کالا فرما۔ یا اللہ ہمارے پڑوس میں یا اللہ ایران کی مدد فرما۔ یا اللہ یہودیوں کے مقابلے میں ایرانی مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا اللہ ان کو غلبہ عطا فرما، اسلام کا پرچم لہرانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو میں نے دعائیں مانگی اس کو قبول فرما، جو نہیں مانگ سکا اپنی شان کے مطابق عطا فرما۔ یا اللہ جن دوستوں نے نماز تراویح با جماعت ادا کی اور باقاعدگی کے ساتھ مسجد میں تشریف لائے اور درس قرآن میں بھی شرکت کی، یا اللہ خصوصی طور پہ میں ان کے لیے دعا کر رہا ہوں، یا اللہ ان کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرما، عزت و وقار میں برکتیں عطا فرما، روزگار میں برکتیں عطا فرما، ان کے کھیت و کھلیان میں برکتیں عطا فرما، ان کے گھروں میں مکانوں میں مکینوں کو برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ ان کے لیے بہترین اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ ان کو رمضان المبارک کا پورا اجر و ثواب عطا فرما۔ یا اللہ انہوں نے رمضان المبارک میں پورا وقت مسجد میں گزارا، یا اللہ ان کو اپنی شان کے مطابق عطا فرما، غیب کے خزانوں سے یا اللہ
اللہ ان کے لیے روزی کے دروازے مفتوح فرما۔ یا اللہ جو دوست اعتکاف میں بیٹھے ہیں ان کے اعتکاف کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کے اعتکاف کے جائز مقاصد کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، جس مقصد کے لیے انہوں نے اعتکاف کی یا اللہ اس مقصد میں کامیابی و کامرانی عطا فرما۔ یا اللہ شاہ صاحب بھی اعتکاف میں بیٹھے ہیں، ان کے اعتکاف کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کے والدین کی بخش و مغفرت فرما، اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ جو ہمارے کمیٹی کے ممبران ہیں جنہوں نے افطاری کا اہتمام کیا، درمیان میں محافل کا اہتمام کیا، یا اللہ ان کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرما، روزگار میں برکتیں عطا فرما۔ جو اس سے پہلے خدمت کر گئے یا جو ابھی بھی رمضان مبارک میں خدمت کر رہے ہیں، یا اللہ ان کو بھی پورا اجر و ثواب عطا فرما، ان کے بھی روزگار میں برکتیں عطا فرما، غیب کے خزانوں سے برکتیں عطا فرما۔ جو اس مسجد کے معاونین خدام جو اس دنیا فانی سے چلے گئے، حاجی محمد آصف صاحب، میاں فاروق صاحب، خلیفہ محمد شریف صاحب، جتنے بھی احباب جو اس مسجد کی رونق ہوا کرتے تھے، مسجد کے اندر خدمت کرتے تھے اور اللہ کے بندوں سے محبت فرماتے تھے، یا اللہ ان کی بخش و مغفرت فرما، ان کی اولادوں کو ان کے ثمرات عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہمیں مسجد کو زیادہ سے زیادہ نمازوں سے آباد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کی بخش و مغفرت فرما، آج کی رات کے صدقے یا اللہ ہم سب پہ اپنا لطف و کرم فرما، ہماری مغفرت فرما۔ یا اللہ ان بے حساب کتاب لوگوں میں جن کو تو نے بخشنا ہے، یا اللہ ان میں ہمارا بھی نام لکھ دے، یا اللہ اس لسٹ میں ہمارا نام بھی شامل فرما دے، ہمیں بھی اپنے محبوب کی صدقے یا اللہ معاف فرما۔ یا اللہ پاک ہمارے پاس کوئی عمل نہیں، کوئی نیکی نہیں، یا اللہ اپنے فضل سے اپنے محبوب کے صدقے، اپنے محبوب کا امتی سمجھ کے یا اللہ ہم پہ رحم فرما دے، یا اللہ ہمیں نار جہنم سے آزادی عطا فرما۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ یا اللہ ہم سب کو نار جہنم سے آزادی نصیب فرما، یا اللہ نار جہنم سے پناہ عطا فرما۔ اللہم انک عفو کریم رحیم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا یا غفور یا غفور یا کریم۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننا فی بحر غم مغرق خذ یدی ساحل لنا اشقالنا، لی خمسۃ اطفی بها حر الوباء الحاتمہ، المصطفى والمرتضی وبناہما والفاطمہ، المصطفى والمرتضی وبناہما والفاطمہ۔ خدایا بحق کے بنی فاطمہ کبر کو علیہما کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دست و دامان آل رسول، منو دست و دامان آل رسول۔ تیرا نام ستار غفار ہے، میرا نام عاصی گناہ گار ہے، اکرما اکرما تیرا نام ہے، کرم ہم پہ کر دو، کرم ہم پہ کرنا تیرا کام ہے، کرم ہم پہ کر دو تو کیا بات ہے، خزانے کی چابی تیرے پاس ہے، یا اللہ خزانے کی چابی تیرے پاس ہے۔ وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ واولیاء امتہ وعلماء ملتہ وعترتہ علیہم اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ اکبر۔
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
صلى الله عليه وسلم يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا نور الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا شفيع اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى الجود والقدر وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الموت وقنا حساب الميزان وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على حبيبه خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين.